اهلا وسهلا الغزالات ديالي حبيباتي وخالاتي العزاز، مرحبا بكل المتتبعات الوفيات اللي كيشاهدوا قناه هاجر بغض بيغلاج سواء داخل المغرب او خارج المغرب. مرحبا كذلك بكل الصديقات والاخوات اللي انضموا جداد للعائله ديالنا. كنتمنى ان شاء الله لا فيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال. كنتمنى ان القناه تنال اعجابكم وتستافدوا من خلال الدروس المقدمه ان شاء الله. حبيباتي اليوم غادي نكمل معكم تطبيق الرشمه اللي بديناها مع بعض في الفيديو السابق. خليت لكم الاختيار على التقنيات او الطرق اللي بغيتونا نخدموا بهم مع بعض هاد العريشات. فكان اول جواب من عند اخت اللي طلبات الطريقه ديال الخدمه ديال الطرز المروازي او غرزه الظل. ما تمكناتش انها تضبطها من خلال الفيديوهات السابقه. ان شاء الله اليوم غادي نخدم معكم عريش باستعمال تقنيه الطرز المروازي او غرزه الظل. اذا على بركه الله كنحتاجو في الخدمه ديالنا ابره ديال الطرز الرباطي رقم 5 او رقم 7، والخيط ديال السقل الصم اللي كنبرموه على 4 ديال الشعرات مضوبلين، يعني في المجموع كيكون عندنا على 8 ديال الشعرات. اذا على بركه الله غنبداو الخدمه ديالنا. لكن قبل الا عجبكم لا فيديو ما تنساوش تضغطوا على زر الاعجاب جيم لايك، ولا كنتوا اول مره غتشاهدوا القناه مرحبا بكم. ما ترددوش انكم تضغطوا على زر الاشتراك الموجود اسفل الفيديو باللون الاحمر، اشتراك سبسكرايب ابوني، وكذلك فعلوا الجرس باش يوصلكم اشعار بكل جديد. على بركه الله غنبداو الخدمه ديالنا، وكيف من العاده غادي نثبتوا الخيط او السق اللي في الوسط ديال الرشمه كيف ما وريتكم في الفيديو السابق من خلال العوينات او الحلقات اللي كنكونوا ضربنا بهم الخيط. وغادي نبداو الخدمه ديالنا بشكل عادي. اذا مباشره من الراس ديال الريش. اذا باش نخدموا اول غرزه غادي ندخل الابره ديالي في الخط ديال الرشمه الاول. غادي نعتبر هذا الخط ديال الرشمه الاول، هذا الخط ديال الرشمه الثاني. غادي نخلي المسافه تقريبا ديال 2 ملم في القياس ديال الغرزه. اذا غادي ندخل الابره ديالي، غادي نولي نرجع مباشره لنفس المكان اللي خدمت به الغرزه الاولى، يعني في الراس ديال الريش اولا في البدايه ديال الريش ديالنا. وغادي نخدم غرزه ثانيه بنفس القياس لكن هذه المره في الخط ديال الرشمه الثاني. غادي نولي نرجع للمسافه اللي خليت ما بين البدايه ديال الريش والغرزه اللي خدمت في المنتصف ديالها، وغادي نخدم غرزه جديده. اذا كندخل الابره ديالي في المنتصف مباشره للخط ديال الرشمه الاول، ودائما كنخلي نفس القياس اللي خليته في الغرزه الاولى، يعني نفس المسافه ما بين اخر غرزه خدمته والغرزه اللي غادي نخدم جديده كتكون قد قد. اذا كندخل الابره ديالي باش نخدم اول غرزه. غادي نرجع لهاد المسافه اللي خليت في الغرزه الاولى اللي خدمت، يعني من البدايه ديال الريش الاول غرزه. هاد المسافه اللي عندي في المنتصف فيها غادي ندخل الابره باش نخدم غرزه جديده في الخط ديال الرشمه الثاني. دائما اخوات هذيك المسافه اللي كنخليو ما بين جوج ديال الغرز هي اللي كنخدموا فيها الغرزه المواليه. اذا نخلي دائما نفس المسافه. غادي نرجع للفراغ اللي عندي في الغرزه اللي قبل من هذه اللي خدمت من قبل في الخط ديال الرشمه الثاني. مباشره للخط ديال الرشمه الاول، ونخلي دائما نقطه اولا واحد الفراغ فين غادي نخدم غرزه اخرى. كما قلت لكم ملي كنخدموا الغرزه ديالنا في الخط ديال الرشمه الاول كنرجعوا للفراغ اللي خلينا في الغرزه اللي من قبل منها. يعني دابا غادي نرجع للفراغ اللي عندي في الغرزه اللي قبل، غادي ندخل الابره ديالي في المنتصف باش نشكل غرزه جديده في الخط ديال الرشمه الثاني. اذا غادي نرجعوا للفراغ اللي خلينا في الغرزه اللي من قبل. باش تضبطوا اخوات الطريقه اللي غادي تخدموا بها الغرز، صراحه الطرز المروازي راه سهل بزاف، فقط غير شويه ديال التركيز. ملي تدخلوا الابره ديالكم في الخط ديال الرشمه الاول غادي ترجعوا للفراغ اللي خليتوه في اخر غرزه خدمتو فيه. ملي تدخلوا الخيط ديالكم او الابره ديالكم في الخط ديال الرشمه الثاني غادي ترجعوا للفراغ اللي خليتوه في اخر غرزه خدمتو فيه. اذا كما كتلاحظوا راه كنخلي هنا واحد الفراغ، واحد المسافه اللي من بعد غادي نخدم فيها غرزه.
الاخوات اللي كيسولوني على الفرق ما بين الطرز المروازي وطرز الظل اولا غرزه الظل. غرزه الظل هي اللي كنخدموها في الطرز المروازي، وما كاينش فرق كبير ما بين الطرز المروازي وطرز الظل. الاختلاف فين كاين هو في الوجه والظهر ديال الخدمه. يعني ملي كنكونوا كنخدموا الطرز المروازي فهاد التشبيكه ديال الخيوط اللي كتكون عندنا كتكون في الوجه ديال الخدمه. لكن ملي كنكونوا كنخدموا طرز الظل ماشي غرزه الظل، كنتكلم على طرز الظل، فاحنا كنخدموا نفس الطريقه نفس التقنيه، فقط هاد التشبيكه ديال الخيوط كتكون عندنا في الظهر ديال الخدمه، وكنخدموه على توب اللي هو شفاف، يعني توب اللي كيبين، بحال مثلا لا موسلين او لا لورغونزا او لا الفوال. يعني الاغلبيه كيتخدم في التوب اللي كيبين، وكيتخدم بالالوان باش هادوك الالوان كيعطيو الظل ديالهم في الوجه ديال التوب. هذاك الشيء علاش سميناه طرز الظل. اذا اخر غرزه خدمتها عندي في الخط ديال الرشمه الثاني، غادي نرجع للفراغ اللي خليت من قبل ونخدم غرزه مواليه في الخط ديال الرشمه الاول. نتمنى ان شاء الله الاخت اللي طلبات التقنيه ديال الطرز المروازي تمكن انها تضبطها من خلال العريشات، وكتبقى نفس الطريقه لا سواء بالنسبه للخدمه ديال العريشات او الوريقات، وممكن ايضا نخدموه حتى في الورده. ان شاء الله غادي نحاول نطبق معكم طرز الظل على توب اللي هو شفاف كما قلت لكم باش تعرفوا الفرق وتعرفوا حتى الشكل ديالو كيفاش كيجي. نحاولوا نتعاملوا غير بشويه مع السقلي باش ما يتخبلش لينا وتضيع لنا الخدمه. بالنسبه للاخوات اللي كيسولوني الى السقلي واش كنشمعوه، من الاحسن انكم ما تشمعوش، كما قلت لكم غير تعاملوا معاه بشويه باش ما يتخبل لكمش ويعاونكم في الخدمه. اما بالنسبه للشمع فغادي يضيع لكم الخيط ديالكم، وايضا كما قلت لكم راه كيضيع حتى الثوب من بعد. اذا غادي نستمر بهذه الطريقه. ايضا ما تنساوش تخليو ليا شنو هما التقنيات اللي مازال محتاجين اننا نخدموهم مع بعض. على فكره غادي نشارك معكم كيفاش ممكن تخدموا الطرز 3 دي، يعني تخدموه على قطعه ديال الثوب وتوليو تقطعوه وتنقلوه لقطعه اخرى. اذا بنفس الطريقه وبنفس التقنيه غادي نستمر في الخدمه حتى غادي نكمل العريش ديالي كامل. نتمنى ان الشكل ديال الطرزه بدا كيتوضح لكم. بالنسبه للطرز المروازي اولا غرزه الظل كيبان الشكل ديالها ملي كتخدم مسافه طويله. نحاولوا فقط ما نخليوش السقلي ديالنا مشنتف، يعني ما نخليوش الشعرات ديال السقلي منفاردين، من الاحسن انهم يكونوا مجموعين باش يبقى لنا الشكل ديال الخدمه نقي. اذا هنا غادي يبدا يبان لكم المكان اللي كندخل فيه الابره ديالي بالضبط. كما كتلاحظوا هذا الفراغ اللي خليت في اخر غرزه خدمت هو اللي من بعد غادي نولي نخدم فيه غرزه جديده. اذا غادي نخدم غرزه جديده في الفراغ اللي عندي. ودائما اخوات حسبوا جوج ديال الخيوط عاد دخلوا الابره ديالكم. غادي نحاول نقرب لكم اكثر. كما كتلاحظوا فاش خدمت اخر غرزه في الخط ديال الرشمه الاول فكنعتبر هذا هو الخيط الاول، هذا الخيط الثاني، وكندخل الابره ديالي مباشره من بعد الخيط الثاني. كنتمنى انها تكون واضحه لكم. اذا كنخليو الخيط الاول كنخليو الخيط الثاني وكندخلوا الابره ديالنا ما بين الخيط الثاني والثالث، يعني في داك الفراغ اللي عندنا من بعد. انا غادي نستمر في الخدمه ديالي بنفس الطريقه باش ما نطولش عليكم الفيديو بزاف. غادي نكمل العريش للنهايه ونشارك معكم الشكل النهائي ديالو.
ومباشره حبيباتي ملي كنسالي الخدمه كنثبت الخيط ديالي بنفس الطريقه اللي شاركت معكم البارح، يعني في الظهر في المكان اللي كيكون عندي فارغ بواسطه غرز صغيره هكا، ما كنديرش نهائيا عقد، وكتبقى الخدمه ديالي نقيه، كتبقى الخدمه ديالي بحال الوجه بحال الظهر. اذا بهذه الطريقه، وكنحاول انني ندوزها في الغرز اللي خدمت من قبل. نحاولوا ان ما نهزوش نهائيا الغرز لان في الوجه اولا الخيط لان في الوجه، يعني الخدمه ديالنا كتكون غير في الظهر فقط. صافي غادي نقطع الفائض ديال الخيط اللي بقى لي اولا هذا الخيط اللي مازال عندي غادي نقطعه، وهكا كنكون حصلت على الشكل النهائي الغرزات الظل اولا الطرز المروازي. كنتمنى حبيباتي ان لا فيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا منه، خصوصا الاخت اللي طلبات الطريقه ديال الخدمه ديال الطرز المروازي. كنتمنى ان الشرح يكون واضح ومفهوم. الى عجبكم لا فيديو ما تنساوش تضغطوا على زر الاعجاب جيم لايك، وإلا كنتوا اول مره غتشاهدوا القناه مرحبا بكم. ما ترددوش انكم تضغطوا على زر الاشتراك الموجود اسفل الفيديو باللون الاحمر، اشتراك سبسكرايب ابوني، وكذلك فعلوا الجرس باش يوصلكم اشعار بكل جديد. ما تنساوش ايضا تخليوا لي تعليقاتكم ارائكم واقتراحاتكم حول التقنيات والغرز اللي بغيتونا نخدموهم مع بعض. دمتم في امان الله، الى الملتقى ان شاء الله.